أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم. That day was the voice of Qari Mahmud Shahad Anwar all the way from Egypt reciting some verses of the Holy Quran. Definitely do come along to the Husami Masjid. Pray will be after Maghrib Salah this evening to hear the full rendition of a Qari reciting, inshallah. Shukran so much to everyone who came out to join us in the studio, and inshallah we talk again, inshallah. Shukran so much. Assalamu alaikum wa rahmatullah.